أهلا بكم. رفع الجلسة الصباحية العامة للمجلس الوطني التأسيسي وسط خلاف حول تمسك كتلة حركة النهضة بعدم فصل الدين عن السياسة. مبعوثنا لحبيب ودان ينقل لنا بعض ردود الفعل. تمسك كتلة النهضة بعدم فصل الدين عن السياسة أثار جدلا هنا في كواليس المجلس الوطني التأسيسي، حيث اعتبر بعض النواب أن هذا التمشي قد يعصف بمبدأ مدنية الدولة. ومن بين الناس اللي مختلفين مع هذا المبدأ كتلة الديمقراطية. يحضر معي من هذه الكتلة في رابح الخرايفي. لماذا ذهبتم إلى هذا الاعتبار؟ ما سمعناه هذا الصباح من كتلة حركة النهضة أعتبره مخيف، باعتبار أنه نادى صراحة بأنه ينبغي أن لا يفصل المجال السياسي على المجال الديني، وهذا خطر. وإن كنا نحن متمسكون بضرورة الارتباط بين الدين والدولة، لكن بين الدين والسياسة هذا أمر مخيف نعتبره هو مدنية الدولة. وأعتقد أنه من المكاسب الأساسية التي تحققت الشعب التونسي هو أنه الدولة تبقى مدنية، وهذا مكسب لا ينبغي التفريط فيه. وكذلك أن الفضاء عندما يصبغ بالصبغة الدينية سيمس من مبدأ الحريات الأساسية أساسا والحريات الفردية. ويحضر إلى جانبي في بن عبد السلام من كتلة التكتل. لماذا ترفضون هذا التمشي؟ أنا موافق تماما على اللي قاله زميلي رابح الخرايفي في الوقت الحالي، واحنا متفقين على المبادئ الأساسية نتاع الدستور وكيفاش نحبوا نعملوه. هذه حاجة واضحة بين حزب الديمقراطية التقدم وحزب التكتل اللي على كل المبادئ اللي نحبوا نشوفوهم في الدستور. اللي شفته مخيف في الحوار تاع حركة النهضة هو أنا نسأل فين يحبوا يهزونا. أنا كي نشوف على شنو أمضات النهضة وقت كان في المعارضة في عهد الاستبداد والبرنامج الانتخابي نتاعها، ما شفناش الكلام هذا. أنا في اعتقادي ما شفناش قبل أمضات على دولة مدنية على الديمقراطية التامة. ومن بعد ما يخص الدين هو من نطاق الهوية اللي احنا كلنا ندافعوا عليها، الهوية العربية والإسلامية بتاع تونس كلنا ندافعوا عليها. من عام 56 كانت الشريعة مصدر من مصادر التشريع، ولكن في قراءة منفتحة، في قراءة متقدمة تسامحية من الإسلام.